بهذا الفيديو، جايبة الشاي وجايبة الكبسول. حبيت اني افتح هدول المنتجات معكم وخبركم شو في جوات العلب. هلا هون معنا الشاي، ليكو الشاي كيف بيجي، بيجي هيك، وطبعا عنده هي الختمة هون مختوم من الشركة. تمام، بنفتحها للعلبة. بيجي هيك قطرميز ومختوم، طبعا مختوم من هون. تمام، ومعبى. هذا طبعا شاي فرط. الناس كتير بتسألني فرط ولا ظروف؟ بيجي الشاي فرط. هذا بكفي 45 يوم، بنحف من 4 كيلو ل 12 كيلو خلال شهر ونص. تمام، كتير منيح، كتير ممتاز، وعليه فوائد كتير منيحة غير انه تنحيف. ومعنا هون كمان، وطبعا نسيت خبركم انه بيجي مع الشاي بيجي ظرف، هاي هيك بيجي موديله، بيجي هذا الظرف للإمساك، ما بينخلط معه. لا، إن صار معكم إمساك بتحكوا معي وبخبركم كيف تستخدموه. تمام، هلا خلصنا من الشاي، من قيمه على جنب. علبة الكبسول حبايبي هيك بتجي كمان، علبة الكبسول هيك بتجي. تمام، هذا الغلاف الجديد صار له تقريبا شي 6-7 شهور، وطبعا مختوم نفس الشاي. بنفتح العلبة هيك، في بقلبها علبة خضراء وفي بقلبها علبة زرقاء. طبعا هدول علبتين بيجوا سوا. وفي بقلبها كمان كرت بيجي هيك. هذا الكرت كرمال كل اسبوع نقيس مقاساتنا بالماسورة، وكمان نقيس وزننا، كل اسبوع لازم تفرجوه للمندوبة. تمام، هلا خلونا بالمنتجات وبالعلب. الزرقاء حبايبي هي لتذويب الدهون، الخضراء هي لمنشط الأمعاء. كنا نعبي الخضراء 60 على الحبة، وكنا نعبي منشط تذويب الدهون نعبيها 45 حبة، فهلا الاثنين صاروا 45 ب45، يعني منشط الأمعاء ما عاد فيها شي زيادة. تمام، هدول بنحفوا مثل الشاي من 4 كيلو ل 12 كيلو خلال 45 يوم، يعني شهر ونص. تمام، هلا هاد شرح بسيط كتير عن المنتجات. وطبعا حبايبي انا عندي شحن خارجي لاوروبا مجمرك خالص، وفي عندي كمان لكل دول العالم.